المباشر. السلام عليكم لاباس. حيوم او يحيي فيكم او كتشوفوا متواضع. والله توحشت. جداً. ماش توحشت الريحة غادي. توحش تونس، لكن باش نسأله قداش عنده من عام، قد عندنا من عام. والله عندي اكثر من 10 سنين ما روحتش. اكثر من 10 طيران. سنين. من الاول باش نوريكم الطيران اللي عنده، واحدة privée اللي هو خاصه، يا سور. واحدة مزيانه يحوس بها تهز ستة من الناس، والاخرين عنده 14 طائره يهز بها. نرانيو بهم. تراني بها باش نوريكم. نستعملوهم. بعد قليل كان لقينا واحدة راهو باهي. اكثر من donc. يشدك واحد يقريك ويرانيك. علاش؟ خاطر في الميدان نغلط نغلط ونعاود. والله يعطيك نغلط الصحة. ونعاود، نغلط ونعاود. تطيح وتعاود. نطيح تقوم. ونعاود. علاش؟ خاطر كي نطيح اليوم déjà عندي انا فرحان خاطر شلقت بها اليوم. فهمت. الغلط. نعاود تقوم ما غدوه نقوم نعرف روحي مش باش نعمل الغلطة ذيك. ماهيش وبديت كان وقت. aviation الدنيا. واضح. الدنيا اللي هي business. واضح. اذا تعرف تتعامل مع العباد راك تنجم تعمل فلوس. هذا درس راهو عنده طريقه راهو. والله نخدم ببلاش للعباد ونعمل برشا فلوس. تفكروا الكلمة ذي. هذه راهو بكري حكينا شويه. The more you work for free، the more you make more money. هذيك علاش توا باش توريو الصغيرات ونعلموا الصغيرات ونوريهم الفيديوهات هذوما اللي تعمل فيهم. درس. سامي. يعني نعمل فيه درس. هذه very important. انا بيدي قاعد نسمع في قصة حياته الحقيقه، وبعد شنو نوريكم الطائرات، تقعدوا معي شنو نوريكم الطائرات كريت اللي عندي. الطيار خدمت به. تطلع بها. طلعت شويه، بديت هكا بديت نفهم. تعمل شوية شويه. اسمع، قلت اذا الطيارة تدخل لك 10 دولارات، علاش ما نجيبش طيارة ثانية نولي ندخل 20 دولار؟ جبت الطيارة الثانية. زينة ثاني. ولات 20 دولار. بديت نفهم في ال business تو، بديت نفهم مش في l'aviation، بديت نفهم تو في واضح، في ال business. كيفاش تجبد دولار يولي 2 دولارات. وعجبتني عندي shop، عجبتني لهنا تنهزك باش لل shop. نشوفوا زاده. عندي ظلي ممكن ستة سبعة كراهب déjà قاعدين يتخدموا توا. تنوريك كيفاش. باش نوريكم السيارات يصنع فيهم هو. نوريك كيفاش نصنع الموتور، كيفاش نصنع الكرهبه. يصنع كيفاش هو. نصنع كل شيء. National. دخلت ال National كومبيتي، وليت نصنع في ال race cars، الكراهب اللي ريسيو بهم. شنعمل سامي؟ نمشي لل junkyard. نشري كرهبه ب 100 200 دولار، ندخلها للجراج نتاعي، نخرجها سومه 50,000 دولار. والله يعطيك الصحة، قاعدين تركزوا ولا؟ تونسي تونسي ولد الموروث هذا. يا ولدي هذيك اتعلمت الحكاية ذي من سوق لحد بالمروج. مروج اكيد، سوق الكراب.